دونك بونسوار مسيو رحماني. بونسوار مسيو حسين، صحة فطورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير طول الموند، صحة فطوركم. اليوم اون بلوس دو سي حسين معنا ضيف، نخليه يقدم نفسه عبر الهاتف. مساء الخير، ما نقولكش صحة فطورك لأنه ما زلت ما فطرتوش في المنطقة اللي راك فيها. تفضل. أهلا وسهلا. لاباس؟ أنا كمال والبسير من مالي، كان من تكساس. مرحبا بك. مرحبا بكم. مازال في اللون الكل. كمل تفضل. مرحبا بلي راهم يسمعوا فينا من الجيري ومن فرنسا، من كاع لو موند. من كاع لو موند. فوالا اكزاكتومون لي زالجيريان الكل. فوالا Très bien. Monsieur Kamal, donc Hossein, il va poser une ou deux questions sur l'actualité, on y répond. Je te laisse exposer ou la poser des questions ou un petit peu débattre. En parallèle, on répond aux questions des internautes. Très bien. Voilà. Monsieur Hossein, تفضل. دونك بونسوار tout le monde. مسيو رحماني. انا مسيو كمال من على الاستخفاف. دونك مسيو رحماني في اعتقالات مازال متواصلين. شفنا بلي البوفوار اكتويل راهي ينطرا اعتقالات ماشي تاع دي غرون ولا دي اوبوزون، دي جون ينشطوا في الفيسبوك، يديروا دي لايف في الفيسبوك، يدينونسي في فيريتي. كوم جاوي توطالور واحد قال لهم ما باقيش بزاف يعتقلونا على كي دير الشام ودير لايك، غادي يعتقلونا عليها بالك. دونك رانا في جمهوريه كوريا، قلنا غير كيم جونغ ونتبون زي. شوف حسين، راح نقول كلمه في محلها على كل حال. بيان سور كوم توجور سي تري سامبل، لازم الناس تفهمها في الاطار تاعها. المافيا حاليا تمارس حرب الاستنزاف على الشعب الجزائري، فيما معناه تمارس معاه حرب خداع واستنزاف ضد المصالح نتاعو. يعني اي طفل اللي يتحرك كي يديوه الحبس يخوفوا به 100. دونك حرب بسيكولوجيه، حرب استنزاف حقيقيه مدايره بطريقه ممنهجه. الاضطهاد نتاعهم للسياسيين، الاضطهاد نتاعهم للحراكيين، تاع المجتمع المدني. وين هما المنظومات النقابيه؟ ما عندناش منظمات نقابيه في الجزائر. وين هما الاحزاب السياسيه؟ ما عندناش احزاب سياسيه في الجزائر. وين هي المعارضه؟ ما عندناش معارضه في الجزائر. دونك الشعب هنا شنت عليه حرب استنزاف، وعلى هذه ما زلت مثبت على الراي نتاعي انا باللي الاتجاه الوحيد والمخرج الوحيد هو أن الجالية الجزائرية في الخارج تأخذ على عاتقها الدفاع عن الشعب هذا، لأنه راه تمارس عليه حرب. يعني أقل ما نمثلوها كما اضطهاد الشعب الفلسطيني في فلسطين، وربما أخطر. هذه هي الحقيقة. تفضل مسيو كمال، لا عندك تعقيب سؤال ولا عندك رأي تمدو؟ تفضل. انا رايي دوك لو بوفوار هذا لو ريجيم هذا لا غالب دوكا هو سي ان ريزولتا دان سيستيم. ماهوش هو الحاكم في الحقيقه، سي ان سيستيم مخدوم هكذا دوبوي 62. فهمتوني؟ دوك هو يتبدلوا لي ريجيم، سي فري يتبدلوا لي ريجيم، صح لو سيستيم لو ميم دوبوي 62. يتبدلوا العباد مي لو سيستيم هو بيان سور. لو سيستيم هو il faut pas s'attendre. شوف، ما نقدروا نكسروه بلا فيولونس، هذه اولا. ما نقدروش نكسروه بلا فيولونس، هذه امبوسيبل، باسكو تكسروا يعاود يطلع لك واحد اخر. سي لو سيستيم اللي يجيب لي ريجيم دون لو موند اونتي، ماشي غير في الجيري. كوم لو سيستيم تاعنا اللي اركايك، باسكو ماهوش شرعي. اركايك ماهوش شرعي، يعني ماهوش الشعب هو اللي دار السيستيم. لو كان الشعب هو اللي دار السيستيم يجيب لك دي ريجيم ملاح. دونك واش صرا دوبي 62 تيلمون خسر، يعني تيلمون صرات سورتو لا كوريبسيون. دوكا اللي بقى بكري كانوا يتمسخروا بينا هذا الثوره المجاهدين وكذا، الشرعيه ثوريه راك شايفين يا اخي واش كاين. دركا لحقنا ان دوغري، الجيري كاع بالريجيم بينا حنا لحقنا ان دوغري فريمون
تري دونجورو. يعني سورتو لا كوربسيون هما خايفين دوك يولوا اللور. ils sont tellement مرعوبين خايفين يولوا اللور. انا سكي جي بروبوزي est très simple, c'est de faire عفو شامل en même temps d'élire يعني نفوتيو على ان كونغري ناسيونال، ان كونغري شعبي يفوتي على ان كونغري تأسيسي نديرو به وميم طون نديرو به الدستور جديد. الشعب هو اللي يدير الدستور وميم طون نحيو الخوف للريجيم. قال ما تخافش، ما نديرو لكم والو، ما ننتقموش منكم. وميم طون انا صبت اون فورميل باسكو من الناس سي نورمال. تبوني يقعد هو الرئيس، معليش يقعد هو الرئيس، نبدلو غير الحكومه برك. هذا رايك انت باش نتفاهموا، رايك انت هذا رايك انت. بيان سور رايك. المقترح تاعك باش نكونوا واضحين. تفضل كمل. parce que la situation de l'Algérie, un président de la République n'est pas important. لازم الناس تفهم باللي tellement l'Algérie est détruite, le système algérien est tellement détruit, l'état algérien ما كاش قاعد détruit que le président n'est pas un problème كاع. ماهوش مشكل، واش هو المشكل؟ لي بريزيدون في دي بيي ديفلوبي، في لي بيي اللي عندهم دوله عندهم ديجا دوله مؤسسه يعني مخدومه من عند الشعب، شرعيه، دوله شرعيه. حنا البروبليم تاعنا ماهوش النظام اللي ماشي شرعي فقط برك. البروبليم تاعنا سيك لو سيستيم اللي ماهوش شرعي، يعني الدوله ماهيش شرعيه. ما نديروش. وقتاش درنا الدوله حنا؟ عمرنا ما درنا الدوله. الو لو ريجيم سي ان ريزولتا دان سيستيم. دوك نبدلو نبقاو نكسروا في لي ريجيم يعاودوا يولوا كيما هما كيف. دونك ما بدلناش لو سيستيم، دونك ما درناش كيفاش يقولوا تاسيس دوله جديده، دوله حقا تاع صح تاع الشعب اللي هو اللي يديرها. سي تري سامبل، ماهيش قال زعما حاجه كبيره ولا واعره على تبدل ريجيم. سهل على تبدل ريجيم، يعني الدوله يسوفي. لازم نتفاهموا مع الريجيم، قال ما تخافوش، ما نديروا لكم والو، ما كان حتى واحد يتحاسب. نديروا قانون كيما درنا مع الارهاب، قال نديروا قانون ما تقلقوا روحكم ما والو باش نحول لهم الخوف. خاطرش لو ريجيم هذا سي كوم اون بات بليسي، دونك يخاف، دونك يدير لي ديغا اكثر ويدي مع البلاد. البروبليم سي سا البروبليم. راه يكون يدي روحه وحده معليش، او يدي مع البلاد. ام دراهم خلاصو، ليكونومي ما كان والو، سي دي مليار تصرفناهم ما بان والو. بوركوا؟ باسكو تو سامبلومون ليطا الجيريان ني با ليجيتيم. واحد ما يامن به. رؤساء تاعهم يعني لي ريبريزونط دو ريجيم ما يامنوش بالدوله. كيفاش حبيت انت الشعب يامن؟ الور المعادله كيما نقولوا، دونك الشعب ما يمشيش مع الدوله تاعو، ريان نو فا بلو، امبوسيبل تنجح، مستحيل. والله تصرف مانيش عارف الملاير تاع الدولارات ما يكفوك، ما كان والو. واحد ما يامن بالدوله الجزائريه. شكون يامن بالدوله الجزائريه؟ ما كاش. كاين يا اخي راكم تسمعوا فيا؟ نسمعوا فيك. انا خليتك تهضر. كمل. شوف ميم لي فوتيو على هذوك اللي يمشوا مع يعني لي سيمباتيزون دو ريجيم ما يامنوش بالدوله، يامنوا بالاشخاص. هما اصلا ما يامنوش بالدوله. ما كاش اللي يامن بالدوله الجزائريه، ما كاش، خاطرش اصلا ما كاش. سكيفو فار سي دو كالمي شويه اللعب، نتفاهموا مع الريجيم هذا. الا هداهم ربي يولوا شويه الطريق. قال ما تخافوش، ما راح نديروا لكم والو، الشعب ما راح يدير لكم والو. نديروا قانون يعني نسمحوا اللي فات. انا نهضر على اللي فات ماشي على القدام. قال اللي سرق الله يسهل عليه، اللي خطف الله يسهل عليه. وشنو يخليونا ترونكيل؟ نديروا ان كونغري ايلو بار لو بوبل، منتخب من الشعب ينتخب. كل ولايه تنتخب 5. هذا ما كان. الجي 10 مثلا، نديروا 250 بيرسون يأسسوا دوله، او ميم طون يبدلوا قانون الاعلام، قانون الاحزاب، قانون هذوك لي كرون لوا هذوك الواعرين، هذوك قانون الاحزاب، قانون الانتخابات. يديروا هما اللي يستكلفوا بعد شوف سي كمال. نتاك تهضر بطريقه تاع سي تو فو تاع انسان عقلاني
انت انسان عاقل حقيقه. مي يفو ساكروشي كيلك شوز. اسمح لي بصح هذا لانك اصلا ما تعرفش طبيعه النظام الجزائري. نعرفوا كيف ما نعرفوا. اولا لا ما تعرفوش. النظام موش خايف منك. موش خايف منك خلاص. على بالي موش خايف مني. موش خايف خلاص. باسكو هو ماشي هو اللي حاكم. ماشي هو اللي حاكم. واللي حاكم موش خايف منك لانه انت ماكش مهيكل وماكش منظم. شكون انت باش تروح تهضر معاه وتقول له نسامح لك؟ وي هذا هو بصيفتك واش هذا هو الديتاي. تروح انت غدوه تحكم الطياره من الامريكان وتروح للمراديه وتقول لهم صاي رايحين نسامحوا لكم يسمعوا لك؟ التنظيم لازم يكون. داكور فوا تنظموا راهم يكذبوا على الجزائريين، راهم يكذبوا عليهم. برافو. التنظيم لازم يكون. برافو. سون اورغانيزاسيون البلاد راحت. شوف انا نقولها لكم درك كي تتنظم لانها حاليا كاين شعب ثائر. يا ان بوبل ريفولتي مي سو ني با اون ريفولوسيون. اللي سماها لا ريفولوسيون دو سورير كذاب، واللي سماها الجميع من قال سماها ريفولوسيون هكا هو قانع بلي ريفولوسيون كذاب. لانه اون ريفولوسيون elle a toujours elle est toujours organisée وعندها une direction politique et des structures. maintenant اي نظام في العالم استبدادي ولا مجرم ولا ديكتاتوري ما يقبلش النقاش الا من منطق واحد، كي تكون انت عندك القوه. داكور صح. وي اكزاكتومون. فوالا لا ما عندكش القوه ما يسمعلكش. غيط الغدوه الصباح. فوالا ما يسمعلكش صح. درك القوه وش هي اللي عندنا احنا في الجزائر؟ كاينه قوه حقيقيه تاع شعب حب يستقل بصح غير منظم. لا كان تهيكل الشعب وتنظم، كي يتهيكل الشعب ويتنظم وتخرج قيادات تمثل كل شرائح الشعب ويلتحم بها الشعب، يعني تكون une cohésion entre le peuple révolté et une direction politique que le peuple a acceptée. هنا ماشي نسمحوا له نحتموا له نروحوا للمرحله الانتقاليه وحنا اللي نفرضوا الشروط. باسكو لامبونيتي يا استاذ كمال جوسكا كون اون فوا ما كانش اون فوا. شوف اون فوا ابل دو ابل تروا، ماشي درك اللي يجي يدير كراعو في الجزائر ونقولوا معليش سامحناك. باسكو اتونسيون اسمح لي سي كمال كاين امورات كثيره ماشي قضيه دراهم برك. المجاهدين اللي قتلوهم en 62 l'armée des frontières c'est un crime ولا لا؟ un véritable crime. Un crime appelle toujours punition, sanction, appel à la justice. بالعقل لازم دي كوميسيون دو فيريتي. بالعقل 1900 ناس بزاف ما تعرفش 1986 à Constantine c'était un crime contre des lycéens. 88 c'est un crime ولا لا؟ و 84 في اسمه في غردايه. 84 في غردايه. 90 les années noires. 2001 la Kabylie, les assassinats d'intellectuels, les assassinats de cadres, d'artistes. شوفوا هذه شوفوا l'impunité يا كمال. c'est pas de l'impunité, c'est un processus de paix. لا شوف la paix أنا قلت لك il y a jamais eu de paix في le monde entre deux pôles d'équivalente force. Il y a toujours le fort qui impose ce qu'on appelle le contrat de paix au plus faible. Exactement. D'accord? C'est normal. Voilà. هذه c'est une nature. انت واش قاعد تقول c'est l'idéal. chaque ولايه تخرج 3-4 représentants ومن بعد يشكلوا ان كونساي ناسيونال. لو كونساي ناسيونال هذا هذه كي تعود عندك ناس في النظام فتحوا لك المجال لا ترانزيسيون، خلاوك تنظم باش تكون اون ترانزيسيون. هادو كي تهضر مع العباد اللي يحبوا الجزائر دابور هادو ما يحبوش الجزائر. وي راهم خدامين يعني عند لي بيي بلون سكون ابل نيو كولونياليزم. لي زيكسبي نوار. فوالا هما دركا pour que le peuple comprenne. نقولها لكم
والتاريخ يثبتها. كيما الحمد لله نتحدى اي واحد يقول لي قلت وي ما صراتش. الشيء اللي هضرناه بكل تقدروا تبصموا عليه درك. شوفوا النظام الهدف تاعو الوحيد درك والهاجس نتاعو هو الكريا، مؤتمر الكريا، باسك فهم باللي المؤتمر هذا وحداوي وقاعد يعيط لكل التيارات السياسيه، من الجبهه الاسلاميه للانقاذ، للتيار الاسلامي المعتدل، للديمقراطيين، لللائكيين، للبربريين، للحراكيين، للمجتمع المدني، باه يشكلوا قياده حقيقيه تنحي الشعب، تحميه من الحرب اللي شنت على الشعب هذا. لانه نظام كمال خايف من حاجه واحده، لورغانيزاسيون. خايف من الاورغانيزاسيون اكزاكتومون. فوالا على هذه اللي راني نقول لازم نقولوا لهم باللي ما تخافوش باش ما يزيدوش يصابوطي من هاك، خاطر راهم في البوفوار. ما تقولوش ما تخافش او ما يخافش كمال باسم شكون تهضر. ما تقولوش ما تخافش، راني جو مورغانيزي بصح انت ما تخافش او ما يخافش اصلا منك، باسكو جوسكا بريزون اون ني ريان بور لوي. اكزاكتومون. باسكو يقدر يقنع الشعب بالابواق نتاعو ما ديرش ممثلين، ولا الشارع يقول لك انا ما نسحقش ممثلين. كلخوا لهم شويه في هذا. دونك شكون انت باش تقول لهم ما تخافوش؟ ما تقدرش اصلا، ما يسمحلكش. il faut s'organiser exactement. Il faut une organisation politique puisque la revendication elle est politique. مادام المطلب سياسي لازم التنظيم يكون سياسي. لازم. ونقول لك اسمح لي يعني قطعتك الكلام على. تفضل tu es l'invité اليوم، قول اش حبيت. مول الكورونا هذه ils vont tout faire باش يخرجوا هذوك تاعهم على جالي مانيفيستاسيون على السميد والماكله، راح يديروها. نو بلا ما يديروها. لا كريز ايكونوميك اللي لا خارجين بلا ما يديروها، خارجين كمال. Bon, on revient les questions des internautes. On nous les lit. Hussein, est-ce qu'il y a des questions intéressantes? Je ne vois pas de questions intéressantes jusqu'à maintenant. Mais juste, je voulais... c'est vrai, donc c'est vrai. الدولة الجزائرية من 62 هي مسلسل تاع فضائح واغتيالات واختطافات. C'est ça. Donc, on n'a jamais vu une justice qui intervient dans ce sens. ما نروحوش ل 62 نروحوا غير الاحداث الاخيره اللي وقعت في غردايه من 2013 حتى 2015. العرب مع بني مزار متقاتلين في بعضهم، وتقريبا قالها رحمه الدكتور فخر الدين اللي مات في السجون الجزائريه، ربي يرحمه. هو الله ربي يرحمه ان شاء الله. وكان كان يناضل للجزائر الجديده، وقال لهم سيتي لو دي ار اف اللي هو اللي دار فتنه بين العرب والمزار. Et pendant 2 ans قاتلوا et personne n'est intervenu. Jusqu'à maintenant, on ne connaît pas les vérités. Donc, il y a eu le Hirak. Le Hirak, c'est vrai, c'était une bonne chose. Il y avait une volonté. Mais كاين ناس ركبوا الموجه. انا quand j'analyse les choses الحراك كتلو الحاجه الاولى اللي كبرت الحراك نقص منه شويه سي بيان لو ديبار تاع بوتفليقه، باسكو الناس راهم حاسبين روحهم بالك كاين بارتي وصلوا للمطلب تاعهم. alors le plan c'était pas le départ تاع بوتفليقه. بالك بوتفليقه يافي اون بارتي دو كلون بعد ما كانش فاهمين يقولوا بيان لو ديبار تاع بوتفليقه ماشي على جال بوتفليقه كوم على جال السعيد، باسكو دروك اليوم كيشوفوا السعيد بوتفليقه في الحد التهمه شايره خيانه عظمى. انا حاسبوا على الدراهم اللي سرقهم، باسكو جوسكا ماتون تاع بوتفليقه ما يهضرش عليه في لا كوربسيون. alors c'était lui le meneur de jeu le terrain تاع لا كوربسيون. كاع الدراهم اللي نخولوا في ديك لابيريود نشوفوا لي 100 مليار بالك هو اللي تولي بليس لا موتي فتح في الناس اللي راهم يشراو اسم بوتفليقه ما نذكرش لا عبد العزيز بوتفليقه لا سعيد بوتفليقه. ولهاد الناس خونوا دراهم داروا كاس تركوا بلوكا وداو دراهم وراحوا. alors que c'était des ministres
في الجوفرنمون تاع بروكسل. دونك اون سو دوموند دونك مينتون هذا لا جوستيس اللي يدخل هذو النشطاء في الفيسبوك هذو اللي يكتبوا هذو ما دروش الجزائر ولا طابو ولا مكان ولا هذو ما دروش الجزائر باش نكون دراهم الجزائر. حنا ماذا بينا نحاسبوا الناس اللي داو دراهم الجزائر ورجعوا الدوله الجزائريه رجعوها والو. لا بروف اليوم كاع المشاكل اللي رانا عايشينهم سي بارابور هذو كاع لي غاني دوران سورتو لي زابون دوران تاع بوتفليقه اللي حطموا المؤسسات تاع الدوله الجزائريه. فوالا شوف توت فاسون حسين الشعب جو بونس كو كاينه شريحه من الشعب يعني حوالي نقدر نقول لك 30% فاهمه الاوضاع كما هي على حقيقتها. الباقي الشريحه الاخرى بصح ما نبقاوش نعولوا على الجزائريين الداخل، لانه الجزائريين الداخل مغلوبين على امرهم. الحركه السياسيه ولا المحاسبه ولا لا كوربسيون دركا يساجي دو سوفي لالجيري يعني من ان سيستم كريمينال اللي هو حقيقه نظام مجرم كريمينال. غير لا كريز تاع الكوفيد هذه كيف يسير فيها، هذا نظام مجرم. سي اون كاتاستروف. هادو الناس ما تطلب منهم والو. هادو مسيو كمال سي دي كريمينال. وي. دونك حنا بالنسبه لنا الاصلح هي الجاليه الجزائريه، هي اللي مسؤوليتها تنظم اكثر من الناس في الداخل، لانه الناس في الداخل ما يتنظموش. ربما لا كابيلي منطقه القبائل لانها من الناحيه السياسيه تعتبر عندها ثقافه سياسيه اعلى درجه من المناطق الاخرى، لانه الجزائر ماهيش لا كابيلي وقسنطينه والجزائر ووهران وبليده وعنابه. كاين ولايات داخليه والله ما على بالهم بالاستقلال وقتها، ولا كان دينا الاستقلال اصلا. عايشين في واحد الظروف فريمون تاع القرن السابق وما على بالهمش حتى بالحقوق نتاعهم واش هي. دركا ماترون يا ان شوا استراتيجيك او ريفوليسيون. اسمح لي كوبيت لك لا ريفوليسيون الجيريان شكون ديكلونشاها شكون دارها؟ سي لي زيميغري براتيكمون وي. نو مي سي لو كورون ناسيوناليست سي لي زيميغري. اي سي بوركوا النظام هذا الى توجور فيي يعني كان ياكد على انه الناس اللي في الخارج ما يوليوش للبلاد. عايش في الخارج داير مشروع للبلاد يغلقوا لك الباب. عايش في الخارج حاب دير سياسه فوالا كانوا مرعوبين منهم بيان سور ومازالوا بير دوكا مازالوا. مي سي تو فو كيما قلتها البارح للجاليه الجزائريه، نتوما ما راكمش دي زيميغري، نتوما دي زيكزيلي ما على بالكمش برك. دي زيكزيلي وما على بالكمش، منفيين وما على بالكمش. منفيين والله منفيين. دونك جا الوقت انه الجزائريين تاع المهجر يلعبوا الدور نتاعهم، الدور الحقيقي، باسكو حنا اللي عندنا مجال من الحريه، حنا اللي عندنا عامه امكانيات. سي ا نو ماتنون دو ديفوندر لو بوبل الجيريان اي اون فا لو ديفوندر. لا كيستيون كي سبوز حنا في الخارج كومون بو ديفوندر؟ دابور اون اورغانيزون اون يونيون بوليتيك، وحده سياسيه نطرحوها على الشعب، اي اون سو فيديرون autour du projet تاع لا تيلي اللي هضرنا عليه. مليح تري بون بروجي هذاك باسكو سي اون تيلي فوالا بار اكسيون. وناس طرحت اسئله. شوفوا elle sera reçue via les satellites via tous les réseaux possibles et imaginables. les gens تاني قال لك قلت لهم سي با دي كوتيزاسيون سي ان achat d'action et le compte c'est un compte bloqué. اللي عنده شك كي يروح يفيري يسقسي البنكي تاعو يقول له عيط لي البنكه هذه نسقسي لك الكونت il est bloqué. il va lui répondre que c'est un compte bloqué pour la constitution de la société elle-même qui est une télé algérienne. واحد ما يقدر يفد اكزاكتوم. واحد ما يقدر يجبد، واحد ما يقدر يخرج منه. والو اكزاكتومون. كونت بلوكي اكزاكتوم. سي طون دومان، انت على بالي سي طون دومان مالغري ما حبيتش تقدم نفسك. كاش لي زغد ما كاش لي يرفد. ما كانش tu es financier tu sais. دونك هادو هما لي تروك اللي يخاف منهم النظام. النظام يخاف من النظام، من التنظيم. يخاف من النظام ديجا هو مبني على الفوضى. اكزاكتومون. دونك تبنى في صوصون تاع الفوضى. فوالا تبنى على الفوضى. دوك يخاف الكذب والفوضى. فوالا. درك كوم هو
شريحه كبيره نتاع اولاد الجزائر اللي قراو في الجزائر دي ميدسان دي انجينيور دي فينونسي اكسيتيرا هربهم من البلاد. بصح هادو كون يتنظموا في الخارج راهم يوليو قوه عظمى، قوه كبيره بزاف اني ماجينا واحد ما يماجيني القوه تاع ليزالجيريين في الخارج. اكزاكتومون واحد ما يماجينيها، والله واحد ما يماجينيها، مراقدين. اي مالوريزمون شنو نقول لكم، حنا اون في دو نوتر ميو. انا مازلت ندعو لا تيلي لازمها تنجح يا جماعه، لازم نخرجوا هاد التلفزيون، وان شاء الله جماعه الكريا ينجحوا الكونغري هذا وتكون وحده سياسيه باش ننظموا الثوره الحقيقيه ضد هاد المافيا اللي حاكمه الجزائر. حسين سي تو ان كيستيون اي اون ريباس ا كمال. C'est des questions je m'en ai déjà répondu, mais il n'y a pas de questions pertinentes. Moi, je suis en train de chercher. Dès qu'il y aura une question, je vais... Très bien. Monsieur Kamal, si vous avez إضافة. أنا درت اون فيديو أنا بارطاجيتها لك، شوف كيفاش إلا تقدر تبارطاجيها للناس باش هما يفهموا شوية هكذا. سي ان اجو ما خسرنا والو على كل حال. D'accord, moi je vais la partager. Bien sûr, tu as le droit comme Algérien d'avoir une opinion. عندك الحق يا خويا، عندك الحق. تعاونوا شويه يونيتي، شويه من عندك شويه من عندي شويه من عند هذا، ولازم نتفاهموا على البلاد هذه. والله راح بعيد هذاك لي زالجيريان مصراعين شويه، ماهمش فاهمين بلي راهي ديكا كبيره جوستومون، ماهمش فاهمينها بلي رايحه ديكا كبيره. سورتو الاعلام راك تشوف كيفاش داير. الله هو السبه على بالك، لي ميديا هما السبه تاع البلاد تاع الجزائر. مي كلش نتاعهم لي ميديا تاعهم كلش نتاعهم، والله هما السبه اكثر من الريجيم الويمام. صح، معليش سي كمال. ايماجين انت ان ميديا يقول الحقيقه في الجزائر واش يصرالو؟ يتنحى خلاص. في نهار تشوف شوف، مستحيل في ظل نظام ديكتاتوري كحل دير سياسه ولا يكون عندك اعلام. شوف، هو الخطا اللي ارتكبه ما يسمى بالحراك انه خلى الانتخابات الرئاسيه تمر. خلى الانتخابات لا كون حرقوا لي بيرو فوت ما يفوتوش الانتخابات، مي هما خلاو الانتخابات تفوت. لاكابيلي والو ما مارش ما عجبتش في هذه لاكابيلي على بالنا، مي لو ريست دو تيريتوار ايزون فوتي خويا، باسكو ميم يفوتيو 1% حسب دستورهم المدرح. لو فوت هذاك هو يفوت فوالا. جابوا لهم رئيس اصلا ماهوش رئيس باسكو ما عنده حتى لا مصداقيه لا هيئه لا. هو بعد سراق بنو ترافيكون تاع كوكايين وبلونشيمون دارجون. هو بعد il a détourné le budget تاع 300 000 logements sociaux. les entreprises ont été payées les logements ما شفناهمش. واش تسنى منهم تاع هذا ابار انهم يقمعوا الشعب؟ ودركا راهي حرب استنزاف. سي اون غير دوزور ضد الشعب، سي اون غير دوزور، حرب استنزاف شنت على الشعب الجزائري. اكزاكتومون فوالا اكزاكتومون راهي حرب استنزاف. سي تو. لو كان الحراك ما يعاود يطلع، يعني يدير شويه كوراج يطلع، ولا راح تبرد الحاله راح البلاد تاع الصح سيري وجدو. شوف على هذه انا الميساج تاعي للشعب الجزائري، اخطيوكم من الناس اللي تهضر في السياسه وهي ما عندها حتى نظريه وما عندها حتى فيزيون وما عندها حتى مشروع. اخطيوكم من الشعوذه والزوي والقزازنه وأيمة البلاستيك. الامر خطير، والخطر لازم نتصداو له بالاتحاد وبالتنظيم، لأن الخطر في الجزائر دوبل. الأزمة العالمية جاية بالحصنة تاعها تعفس، وزيد النظام الفاسد اللي راح يستغلها باش يصعد في القمع.
اكزاكتومون باش يدورها شغل كريز ايكونوميك قال الله غالب اكزاكتومون فوالا قال كريز ايكونوميك واللي يتحرك يعطيه. علاش؟ باسكو ما كانش قياده سياسيه تقول له لا هذه ماهيش كريز ايكونوميك سي اون كريز بوليتيك. فوالا maintenant je le redis parce que جات ترددات بزاف. قال لك مانيش نحضر الكونغري تاع الكوريا، ما نحضرش، مانيش طرف فيه. جي ديميسيوني من المسؤوليات نتاعي من الكوريا ولا ديميسيون تقبلت من طرف الناس تاع الكوريا، مي نبقى مومبر بالعقل بالعقل كمان باش نخلي الناس تجي. لا مي بلوس كو سا باسكو انا سي تو فو كاين ناس بزاف ما نتفاهمش معاهم ما يتفاهموش معايا، مي سي با غراف. كيف جبت روحي باش يجوا هما؟ لا ايليهم غير تنجح برك. ايوا فوالا جبت روحي ماتنون كاين واحد فوالا كاين واحد التساؤل طرح بزاف. واحد يقول ما هاو المخابرات. شوفوا انا ضبط مخابرات سابق، جيتي دون دي ار اس اللي ما على بالوش نسمعوا. الور سمعوني مليح. J'étais dans le DRS et j'étais officier et je faisais très bien mon travail et je suis fier du travail que j'ai fait et je suis fier de mes compagnons d'armes et je suis fier de l'AMP de ma structure et je suis dans l'opposition et contre le système. واللي عجبو الحال عجبو واللي ما عجبوش يخبط راسو للحيط. ما نتنكرش وكل شيء اللي عندي في راسي واش تعلمت والتجربه اللي عندي ديتها من المدرسه الجزائريه ومن مدرسه المخابرات ومن الخدمه تاعي. نزيدكم اكثر الحنكه اللي عندي من الاكسبيريونس تاعي. العيب موش في المؤسسات، العيب في القرارات السياسيه اللي تستعمل المؤسسات. فوالا الناس اللي تهضر تشرك في فمها وهي ما عندهاش النيفو تاع سبيح، ماذا بهم يبلعوا توت فاصون. الطبقه المثقفه والفاهمه ما تسمع لهمش سا سي كلار. مي نوضح الامر. اي سي سيتي ا ريفير تولي الدنيا اريير نعاود نولي نكاجي كيما كاجيت ونخدم كيما خدمت ونزيد نزرطي كيما زرطيت. صا يفو الكومبروندر. مانيش مستعار من واش خدمت. او كونترير افتخار، لانه مدرسه المخابرات الجزائريه مدرسه كبيره عندها سمعه. جاو الطحانين هادو بالقرارات السياسيه تاعهم رجعوها وسيله اجرام ضد الشعب. نعم باش نوضحوا الامور كلارينات. بيان سور درك ولات ماهيش مخابرات ولات محافرات. ما نعرف منين ريكروتاو لها جابوا لها خلاها تفاصيل سيرتو مع بوتفليقه طربقت الدنيا كاع لي 20 طون تاعو تفلقت خلاص. ولينا لاريزي دو موند. عادوا بطاريق الصحراء شرابين بول البعير يصولوا ويجولوا في الجزائر يديو في الشركات يديرونيو في الدراهم. يجيك بالعقال يحط 1 دولار وهما من هي يسيفوا له ان كريدي تاع 200 مليون دولار. حاسبيننا ناكلوا من خشومنا. الرساله تاعي الشعب الجزائري فيقوا دين ربي فيقوا. يفو فو ريفيي. فو ريفيي فيقوا. حلوا دمغيكم حلوا مخاخكم شويه. والامارات داخله واحد الحاله واحد يا ودي تبهدله. لي ليباني لي ترك لي ايجيبسيان والله اللي جاي يحط كراعو فينا ما خلاو فيها بلاصه. والله العظيم غير كارثه. لا لكن نكذب قولوا لي نكذب. هذه الحقيقه. سي تو. شكون يبني في الجزائر دي سوسيتي اترونجير؟ شكون اللي عندهم لي بروموسيون ايموبيليير دو لوكس؟
دي ليباني اي دي تورك ودي اماراتي. شكون اللي قاعد يدي في لاراتي هما؟ شكون دار بنك فرنسا ما نعرف واش اي لي بنك اترونجير هادو يديروا في ترانسفير دو فون هما. ويجي ان زيغوتو ان ميردو يحكيو في المخابرات. واش تعرف في المخابرات انت ولي زي كل اللي معاك كونيسي كوا من المخابرات. هذا واش اللي يهب لك مي سي نورمال. والله العظيم كلش منقلب على راسو، كلش منقلب على راسو. الرخيص داروه راجل والراجل رخصوه، والكلب داروا له قيمه حسبوه سبع والسبع هبطوه. كلش مقلب على راسو كلش. هذا سيتي ان كو دو غول هكذا، مي سي بور كو لو بوبل كومبران. ثاني خليه من الخرافات هادو، حكايه بكري وحكايه بيبيطو. ايها الشعب الجزائري راكم في الزبل ديريكت ديريكت. دراهم ما كاش، لا كريز ايكونوميك جايه، حكومه ما عندكمش، قياده ما عندكمش، ومازالوا يسرقوا فيكم وجايكم القمع. داير سلموكم للفيروس باش يقتلكم ديجا لا باز. Voilà. C'est pourquoi je réitère ma demande à la communauté nationale à l'étranger. Organisez-vous. La vie des Algériens dépend من الجالية الجزائرية. راهم عايشين قمع كبير. برك. تفضل كمال si tu as ولا حسين une question avant d'arrêter parce que طلع لي الغاز déjà. Il y a deux questions. Donc, première question, il y a quelqu'un qui demande, il me dit pourquoi ne pas faire un journal électronique en attendant la télévision. Et puis la deuxième, le congrès, quand est-ce que va se tenir le congrès et où? Le congrès se tiendra à Bruxelles. Si le confinement, الحجر هذا يطول, ils feront un congrès de manière dématérialisée, donc en visioconférence. Tous les intervenants, qu'ils soient aux États-Unis, en Suisse, au Canada, en Allemagne, en Hollande, en Belgique, en France, interviennent en visioconférence et des ateliers de travail en salle de conférence dématérialisée. Si le confinement, ça sera à Bruxelles et la date sera fixée. Ça dépend du confinement. Et l'ouverture des frontières. Mais ce qui est sûr, comme Kane, Nas, ils cherchent le congrès, j'ai une américaine ou Canada, etc. Comme l'espace aérien, donc ils seront encore maintenant en visioconférence. Parce qu'on ne pense pas que les lignes aériennes يفتحوا بين الامريكان والأوروب rapidement parce que الامريكان ثاني الكوفيد فيه لحق لدرجه كبيره. مي بالنسبه لعدد السكان تاعو ما يسماش حاجه كبيره. مي بريف اون بارلون. Maintenant la première question تاع السيد الاخر واش قال؟ Le journal électronique. Chauffe, le journal électronique, d'abord, il ne servira pas à grand-chose. Parce que le journal électronique, ils peuvent le bloquer, qui m'a bloqué au TSA, qui m'a bloqué au Interline, qui m'a bloqué n'importe quel journal. Par contre, une télé généraliste, ils ne peuvent pas la bloquer via le satellite, parce qu'il y a un droit international. واحد يقول لك non, le Maghrébien n'est pas généraliste. Donc, il y a l'angle d'attaque. Mais nous, on est généraliste. Ça sera une télé fière, le dessin animé, le documentaire, le folklore, les émissions culturelles, politiques, les plateaux, les débats, et concernant la vie de l'immigration et la vie des Algériens. Mais un journal électronique, non. Une fois qu'on aura fait la télé, il est probable qu'on va développer d'autres produits. Mais la télé, ça sera le noyau de ce qu'on appelle ce gros média que les Algériens, Inch'Allah, vont créer de manière collaborative et sous forme d'une société par action, où les Algériens eux-mêmes sont les actionnaires. Voilà, s'il y a une autre question. Wallah, Kamel, que je m'ai dit que tu as YouTube, c'est pas possible. Non, il faut que ça soit un grand balayage. YouTube, ça sera une télé électronique. Kif kif. يقدروا يبلوكيوها. Par contre, le satellite, ils ne peuvent pas. Un satellite, surtout Astra, c'est fini. Ils ne peuvent pas. Voilà. Voilà. Donc, ils ne peuvent pas. Donc, c'est pourquoi, si on fait quelque chose, on le fait bien, on ne le fait pas. Exactement. Et en plus,
لا تيلي هذه ماهيش راح تكون باش نحاربوا النظام هذا برك. سي اون تيلي كي فا ديفوندر لي الجيريان على ليترونجي. جينيراليست. وتدخل دراهم. Exactement. Ah oui, là, تدخل دراهم. Exactement, je sais que تدخل دراهم parce que c'est un, si vous voulez, c'est un excellent business parce que la communauté, elle est nombreuse. Exactement, اللي عنده دراهم غير يحط. وقلنا من الميديا. احنا on est des consommateurs. Si tu as 8 millions d'Algériens, الاخر فيهم يصرف 1500 euros par mois. Et pratiquement 12 milliards de dollars de consommation par mois. والله صح. Donc, bien sûr, شكون qui serait pas intéressé par une communauté pareille pour la diffusion publicitaire تاعو. C'est un grand marché دوكا حلال. Tout à fait. فيها دراهم كبار. فيها دراهم كبار وفيها قوة سياسية كبيرة وحماية كبيرة. وزيد قوة سياسية بيان سور. فوالا. أنا هذه قلت لهم أنا من أكبر المشاريع اللي نقدروا نحققوا حنايا هو إذاعة تاعنا حنا. فوالا. Et bien sûr en parallèle le congrès du CRUA لازم يخرج بربي إن شاء الله. لازم ينجحوا فيه. يا خويا مرحبا بك. فوالا. دونك ان شاء الله تنجحوا في الكونغري هذا مسيو كمال. ان شاء الله تخرجوا لنا قياده سياسيه وتخرجوا لنا دي كوميتي تكنيك بار سيكتور استراتيجيك وتتقدموا بهم للشعب. ولا كان الشعب احتضنكم كما قال بالمهدي في وقته قال ارمي بالثوره للشارع يحتضنها الشارع. حنا نقولوا ارميو بالقياده هذه يحتضنها الشعب ان شاء الله. فوالا. Et on clôt le débat sur ça. S'il y a une question, Hossein. Oui, donc il y a Samia Hadouche qui dit concernant la télévision, peut-on payer par PayPal? Oui, ils ont mis un système PayPal en place. On va vous le communiquer, Tani. Oui, ils ont mis un système PayPal. On peut payer par PayPal. Je crois il y a un truc via Twitter, Tani. Donc, déjà, on a le compte en ligne. Donc, c'est un compte bloqué. Oui, vous pouvez payer PayPal, payer KDA, etc. Mais gardez très bien vos justificatifs parce que c'est qui vont être transformés en actions une fois que vous êtes présent au siège de la société à Bruxelles. L'action au porteur. Ah, l'action au porteur. Au porteur. Au porteur. Non, l'Égypte, le virement leader, on contrôle, on atteint le nombre d'actions qui correspondent à son virement. Au porteur. Voilà, au porteur. L'Égypte, Voilà, exactement. C'est ça. Bon. Voilà. Monsieur Hossein, on clôt. Une dernière question. Wahad demande comment s'appelle cette télévision. Actuellement, le projet, il s'appelle Alger Real TV. C'est le projet en lui-même. Maintenant, l'ism de la télé, راح يحدد في les statuts une fois à l'Assemblée. Mais le projet, le global, s'appelle Alger Real TV. Alger, bien sûr, c'est par rapport à la capitale algérienne comme symbole politique et culturel. Mais la société, c'est Alger Real TV. Alger Real TV, Sharika. Voilà. Média, quoi. Mais voilà, mais اسم الإذاعة رايحين نحددوه وراح نطرحوه على les actionnaires ويتم تصويت على الاسم اختيار. Voilà, les كبير. Voilà. Exactement. Parce que c'est vraiment تاعنا حنا الكل. اللي حط 1 euro تاعو واللي حط 100 000 euros تاعو. On est tous des actionnaires. Les Italiens, اقدر يديروا. Les Cubains, les Mexicains, les Portoricains. Les Espagnols كاع. Exactement. وناجحين. C'est pourquoi حكموا بلايصهم في الامريكان. كاع. Voilà. وناجحين. C'est ça. ناجحين بزاف يا خويا ان شاء الله ننجحوا كيفهم وان شاء الله خير منهم ان شاء الله. دونك نعاود نرجع كلمه الختام. حسين سي بون بور توا؟ سي بون برك غير شفت واحد بيتي ريفليكسيون تاع واحد من هاد الحشرات اللي حتى روحهم هما عندهم والو في الراس، ما عندهم حتى عندهم اوكي لوجيك في الراس، اوكي انتيليجونس. يقول بوغولي جوست بروفيتي زعما دو لارجون. نقولوا له بلي هذا سي ان كونت بلوكي وهاد الناس اللي يحطوا دراهمهم ايزون دي بون وكاو لا تيليفزيون مارش با يقولوا ريبروند لارجون. فوالا حسين شوف كيما قال لك سي با ان بروجي بور ديتوني دو لارجون باسكو الحمد لله
الناس اللي راهم يحاولوا يديروا هذا البروجي كاع بخير عليهم. ما تعمرش راسك بال جوست باش نبينوا لهم بلي هاد الناس مساكين ما عندهم حتى مستوى تاع ثقافه حتى مستوى دراسي، مسكين ما فاهم والو، مسكين الله غالب عليها مثلين 60 وهما يمردوا فيهم كيف الفريده كيف السردينه في الفرينه ومازالوا ما فطموش. اكزاكتومون بون ان شاء الله ربي برك عواش هاد الايامات ان شاء الله ربي يوفقكم السي كمال في الكونغري تاعكم تاع الكرويا ان شاء الله. ان شاء الله تختموه بقياده سياسيه صحيحه ولجان تقنيه. ان شاء الله يوفقنا ربي ونشكلوا الاذاعه هذه لانها في مصلحه الجزائريين وخاصه الجاليه الجزائريه وابنائها، وربي يوفق الجميع. ونعاودها ايها الشعب، تبعوا لي بروغرام، تبعوا المشاريع والافكار، ما تتبعوش تشراك الفم وطيبه الحمام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ميسيو ميرسي، صحه صحاركم. نو انت صحه فطورك كمال. صح يلزمك، عندك صح. هايا اوكي خو صح. تهلا خير. نجيب لك الفيديو تاعي نبارطاجيو اخويا على العين والراس. صح. هايا صح. ميرسي. ميرسي.